ولا غضب فوق في ايه؟ في ايه؟ اسمعك ايه؟ ايه بس ايه يا عم؟ يا عم ده انت الجمهور كله اتفرج على امك. ده انت الجمهور كله اتفرج على امك. يا عم ده انت ايه يا عم في ايه؟ يا عم ده انت الشعوب كلها اتفرجت على اللي جايبين اهلك، فضحتني.
فضحتني والله العظيم اللي انت عامله ده انا هنوريك الفيديو بتاعك على اليوتيوب بعد كده لما ينزل. يا راجل انت يا راجل، ايه ده؟ انت بتتمطع؟ اتمطع يابا، ايه؟ اتمطع يابا، افرد يابا، افرد ايه؟ شاطي يا جدع انت، ده انت فضحتني. ويا عم غضب قاعد من الصبح يا استنى بس يا عم هنفهمك الموضوع انت عملت ايه. لا انت مكسوف، ما تتكسفش يا عم، ده كلهم حبايبنا يعني. الناس كلها من ساعتها قاعدين. انا عارف في ناس ياما زمانها بتقول ايه ده الفيديو اللي جايبوه لنا نايم ده، بس كان شكلك في الطربه ايه، هلهوله اوعى. حبيبي انت يا شبح، احلى مسا عليك. اقعد خلي بالك تاني، ده احنا اللي مخلين بالنا منك، الله يخرب بيتك. على النعمه، ده انت ده لو دخل حرامي سرق المزرعه غدا وانت نايم النومه دي، على النعمه من نعمه ربنا هيسرق وهيقعد يتعشى وهيشرب الشاي وهيبص واجي احسس عليك، ممكن يجي يطبطب عليك وانت نايم ما انتش حاسس. ده انت طلعت هلهوله يا غدا. ايه ده يعني؟ ايه ده يعني؟ ماشي بوس يابا، بو بس يابا احلى مسا عليك.